الله الله، لك انا بحلم ولا بعلم يا ابو حميد؟ الناس الموجودة بالامارات وجاي على بالها المنسف الاردني، اليوم جايب لكم كشك بالقريه العالمية متواضع بس عنده منسف اردني يا يما. تعالوا معي لفرجيكم الكشك وين صاير. الكشك اسمه مقلوبة ومنسف، قدام الجناح الفلسطيني في الضبط. بدنا تعبي لنا هالصحن الصغير الله يخليك لتمه. صحن صغير لكم واحد؟ لحالنا. لحالك. بالضبط. هلا بنشيل الغطا وبنقول يا كريم. شوفوا لي على هالمنظر، بربكم بالقرية العالمية وتلاقوا هيك شيء. ناخذنا وحدة هيك ندحبر على قولة الأردنية، نقول بسم الله. من بعدك ما حدا يقرب ايده على المنسف الأردني أبدا. ندحبرها هيك. يا إلهي يا جماعة، من سمع ليس كمن أكل. حيطي لي كمان شوية جميد مشان سقسق والنغنغة، بيعرفوني روح قلبي هالقصص. ما بدنا نكتر، شوية جب كمان عن الدنيا. الله الله، لك انا بحلم ولا بعلم يا ابو حميد؟ شوف شوف السقسقة والنغنغة. بتعرفوا هلا لازم نجرب خبز الكراك تبع الاردنيين، رهيب. شقد رقيق دخيل الله. هلا في شغله كثير رح تنبسطوا عليها، هو المنسف الاردني بيقدمه بهالصحون هي، فيكم تجيبوا صحن مثل هذا صغير او صينية على كيفكم وبيعبي لكم اياها مثل ما انا طلبت طلب خاص، بس بتجيبوا الصحن معكم. ها خلينا نمسحها هي مزبوط، حرام نترك فيها شيء مشان الله يدخلنا الجنة. لكن هي نعمه الله. عنده المقلوبة بتاكلوها يا يما. انتوا شوفوا لي ال packaging تبع المقلوبة، بتعملوا هيك تمام، بتجيبوها هي لهون، شايفين بتكون فيها المنظر هاي، بتحطوها هي هيك تمام، ويا رب تفضل تفضل. شو هي حاطط لي اياها؟ فهمتوا بقى ليش تركت كل المطاعم تعمل منسف اردني، جيت على هالكشك في الزيت مشان نجرب المنسف الاردني. العالم كلها بتعرف اكثر منسف محبب لقلبي انا هو المنسف الاردني. وهيك الحمد لله رب العالمين يكون خلص عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا من اللحية نتعشى مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا صدق الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.